وي السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم البنات الولاد؟ غبرنا عليكم هذه 2 سيمانات. دابا جينا بغينا نديروا اللايف ولقينا الحال مشى، ربما قلنا غادي نديروا معكم اللايف، ما غاديش تكونوا، ما علمناكمش الحال شحال دابا في الساعه هنا؟ لا تكون 5h10. غتكون عندكم شي 10:30 ولا هذاك الشيء. ساره صايمه، خصها تفطر، قلنا ما غيكونش عندنا الوقت بزاف باش غادي نديروا معكم اللايف. من الاحسن قلنا غادي ندير واحد الفيديو. هذا الفيديو هذا حتى بغيت نقول لكم دوك الفيديوهات علاش درتهم بريفي، حيت درتهم دغيا وانا باقا ما موجوداش، مي دابا غادي نعاودوا نديروهم ان شاء الله، وغادي نعاودوا، وجاي مع جاي رمضان عاوتاني، وباقي الدنيا محاكه شويه مع الكورونا وهادي باقي ما وجدنا راسنا. ايوا قلنا نديروهم بريفي تنوجدوا راسنا. دابا جينا غادي غندويو، حيت درنا البحث كما كنت كنقول لكم. هذا الشيء راه طاقات وهادي وكاينين الطاقات، بصح نيت كاينين الطاقات في هذا الشيء، ماشي غير الجواد اللي كاينين حتى الطاقات. كاينين الطاقات والروحانيات حتى هما كاينين من الطاقات. وحنا دابا غنبداو ندويو على هذا الموضوع، غادي تسمعوه. هي غدوي بالفرنساويه وانا غادي ندوي بالعربيه، باش الناس الاخرين اللي كيفهموش العربيه هي غادي تدوي بالفرنساويه، وانا غادي نشرح لكم نتوما بالعربيه لا ميم طون ولا ميم. وفوقيته الناس الاخرين اللي كيهضروا بالفرنساويه غيسمعوها هي. غندير لكم حوايج ديفيرون، غندير لكم حوايج مختلفين على المواضيع الاخرين. هذا الموضوع بحال جبناه كما قلت لكم، انا ما كنبروغراميش، ما كان عمري ما كنوجدش المواضيع. كنا غادي كما قلت لكم كنا غادي نديروا اللايف، وحنايا بدينا كندويو في هذا الموضوع. قلت لها علاش اللي ما غاديش هذا الموضوع كندوي انا وياك فيه. جابت لي هي شي معلومات وداكشي، بدات كتشرح لي. قلت لها اجي نبارطاجيو معاهم مع البنات والولاد. شرحي لي بالفرنساويه انا نشرح بالعربيه، ولا ميم طا انا نسمع داكشي اللي غتقول لي هي. جابتو لي جديد وانتم سمعوه معانا. يلا بداي. Allô tout le monde, salam. ديري لهم بالتليفون باش Oui, c'est ça, je vais leur montrer. وبيني لهم بالتليفون باش يشوفوا معانا. Donc aujourd'hui, Radi, on va vous parler. اليوم قالت لكم غادي نهضروا، زيدي. Aujourd'hui, on va parler des énergies. غنهضروا اليوم على الطاقه. Donc ce que vous devez savoir, c'est qu'on vit tous dans un monde d'énergie et c'est tous un partage d'énergie. Donc, on partage des énergies entre nous. قالت لكم راه كيفاش عاودي؟ قالت لكم on vit dans un monde d'énergie. قالت لكم راه حنايا عايشين في واحد الحياة اللي فيها طاقات. Et on partage des énergies. كان نبارطاج. يا ربي انا نقلب على نبارطاج. اش نفرقوا لي زينيرجي. كنشتركوا الطاقات. كنشتركوا. دابا انا وليت كنقلب على الكلمات بالعربي. كنشتركوا الطاقات. Donc on partage des énergies entre nous, puis ce que vous devez savoir. كنشتركوا الطاقات بعضياتنا. Et chaque corps humain est composé de 7 chakras. قالت لكم كل جسم تاع الانسان فيه 7 chakras. شنو هما؟ Je pense pas qu'il y a de mots en arabe, mais شنو هما الشاكرا؟ chakra, c'est comme des بحال. Attends, je vais leur dire. C'est comme des points précis dans le corps, ok? Et chacun de ces points-là a بحال une énergie. شي نقطات عندنا في الجسم ديالنا فيهم طاقات. Exactement. نقطات كيكونوا عندنا في الجسم ديالنا فيهم طاقات. شحال من نقطه؟ 7 نقطات. اوكي. هما هادو 7 النقطات. هما هادو الجسم ديالنا هو هذا. 7 النقطات هما هادو ديالنا من الفوق حتى لتحت، من الراس حتى للرجلين. هادو هما 7 النقطات. Et ça c'est chez tout le monde, peu importe ta religion, peu importe d'où tu viens, tout le monde a ça. هاد الشيء كاين في البشر كامل، كما يكون النوع ديال البشر، كما يكون، ماشي مسلم ولا نصراني ولا يهودي ولا كحل ولا ابيض، كلنا انسان. Et puis ici, vous voyez, si on commence vers le haut, à partir du haut, on a le chakra couronne. Le chakra couronne, ça c'est le chakra de l'intuition et de la spiritualité. هادي قالت لكم هاد الشاكرا اللي كاينه كتسمى التاج ديال
هي بحال زعما ديال الدين، شي حاجات الدين، شي حاجات الانسان يكون يعقل، شي حاجه هذه كتبدا هاد الشاكرا. Ensuite on a l'autre chakra qui est le chakra ici un peu bleu foncé. Ça c'est le chakra bleu foncé mauve là, ça c'est le chakra du troisième œil. هذه هي اللي كنقول لكم هاد النقطه بلو لا موف زرقاء ولا بلو فونسي زرقاء فونسي. هذه هي اللي كنقول لكم ديال العين الثالثه اللي كتكون عندنا هنايا. عين الثالثه كتكون عندنا ما بين عينينا، راه ماشي كلشي الناس كيعرفوها. Ça c'est le chakra de l'intuition, la méditation. هذه تتكون الانسان باش يكون مغولاكسي ويكون زعما مغولاكسي، الانسان زعما تيكون مرتاح وكيكون يشوف شي حوايج اللي ما كيكونوش يشوفوهم الناس، بحال كما كنقولوا حنا الروحانيات، ولا كما كنقول لكم انا العين الثالثه. وي كتشوفي بها شي حوايج اللي الناس كاملين ما تيشوفوهاش، الناس عندهم ولكن ما تيقدروش دوك الناس يعرفوا اشنا هما هادوك الحوايج اللي كيشوف واحد اخر اللي ما تيكونش بحالو، ما تيكونش بحالو بحال الاخر. هي كاينه عندنا كاملين، ولكن دابا كيكون واحد كيعرف هذيك شنو هي اش كيشوف بها واش كيدير بها، والاخر ما كيعرفهاش. زيدي. Ensuite on a ici le chakra. Je fais juste vous dire en passant, nous on commence du haut vers le bas, mais en réalité ça commence vers le bas vers le haut. Donc le premier c'est ici, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais on va commencer vers le haut. Donc ici le chakra. شنو نشرح لهم هذه ولا بلاش؟ Oui, قولوا لي. قالت لكم دابا هي في نورمالمون زعما لي شاكرا تيكوماسي زعما راها كتبدا من خصها تبدا من التحت من الرجلين وغادا طالعه حتى الفوق، ولكن حنايا بديناها من الفوق، حنا قلبنا وبدينا من الفوق. Ouais, c'est ça. Donc ici on était rendu au bleu ciel. Le bleu ciel, ça c'est le chakra de la gorge. Le chakra de la gorge, c'est là où est-ce qu'il y a toute la communication, l'expression, la créativité. لا نشرح لهم. قالت لكم هاد لو شاكرا بلو كتكون ديال القرجوطه، هي فين كتكون فيها لا شنو قلتي l'expression, la communication, la créativité. كتكون فيها تكونيكتي بها l'expression, la communication كتدوي مع الناس. هي اللي كتكون تكون عندك الكونيكسيون مع الناس، هضري بها ياك. tu communiques avec eux. ما كتخافيش تقولي اش هي اللي كتخرج زعما هي اللي كتخرج زعما تخرج زعما كلشي، كتخرج هي اللي تخرج الصراحه، تخرج كذوب، تخرج شنو كاين في العقل، تخرج الاحساسات ديال الانسان، تخرج كلشي. هذه مختصه غير بهذا الشيء، هذه هي هاد النقطه هذه. Ensuite, ici, on a le chakra qui est vert, ici, juste ici. Ça, c'est le chakra du cœur. Donc, le chakra du cœur, vous devez le savoir, ça, c'est le chakra de l'amour, de l'acceptation et de la sincérité. ماشي حنا دابا علاش كنقولوا لهم بالفرنساويه؟ باسكو الناس الاخرين اللي بالفرنساويه كيعرفوا هذا الشيء. اوكي وقولي لي كيفاش؟ Non, c'est pas tout le monde qui connaît pour les chakras. Je comprends pas. Mais parce que الناس اللي نورمالمون les français les الناس كيعرفوا هذا الشيء. Non, pas nécessairement. Moi, quand j'ai lu là-dessus, c'est important de le partager parce que chacun des chakras, s'il est bloqué, c'est ça le problème que ça cause. Donc, non, c'est correct. Donc, on était rendu au chakra du cœur. Le chakra du cœur, c'est l'acceptation, l'amour et la sincérité. Donc, هذاك الخضر c'est le chakra ديال القلب، هو اللي كيدير الحب، هو اللي كيدير الانسان ملي كيكون صريح، هو اللي تيخرج كل شيء، كيخرج لا فيغيتي الصراحه،
كيخرج النفاق. نو لامور. لا لامور تيخرج بلا الانسان يقبل راسو، الانسان يكون قابل على راسو ولا ما قابلش على راسو، والانسان فرحان براسو ولا ما فرحانش براسو. سي سا والانسان سعيد ولا حزين ولا. هذيك هي هاد لو بوين، هاد النقطه هذه هي اللي كدير كل شيء. هاد النقطه اختصاصيه في هذاك الشيء ديال الانسان، شنو كيخرج شنو عنده. ايوا زيدي. Ensuite on a ici le point jaune. Le point jaune là, ça c'est le plexus solaire. Donc le plexus solaire avec le chakra, il fait la force, la personnalité, la puissance et la détermination. Mais l'insan il est قوي، عنده la personnalité، عنده شي force، comment on dit، شي force، قوة. ايوا هذيك النقطة هي اللي كتخرج القوة ديال الانسان، كتخرج شنو كيحس براسو il est capable de faire. هذيك هي اللي كتحس، هذيك هي اللي كتعطي الانسان الشجاعة باش يكون شجيع وقوي يدير الحوايج، ويكون كيحس براسو قادر يدير اي حاجه، ولا ما قادرش يدير اي حاجه، ولا شجاع ولا ماشي شجاع، ولا كما كنقول معكاز ولا ماشي معكاز. هذاك لو بوين. Ensuite ici le orange, ça c'est le chakra limonia, c'est ça c'est le chakra sacral. Donc le chakra sacral غادي يكون تحت من البوط، اوكي، هو اللي كيدير la sensualité, la sexualité, le plaisir, la sociabilité. Donc la personne, tu peux dire la sensualité comme حنان. هذيك النقطة الأورانج كتكون تحت من البوط ديال الإنسان، كتخرج الحنان، كتخرج le plaisir de toute chose. Le plaisir. يتمنى الانسان يدير اي حاجه، جو بونس هو هذا لو بليزير. et être sociable، كتبغي تدوي مع الناس، يكون فرحان، يكون يبغي يتعاشر مع الناس، يتعاشر مع اي واحد، Le dernier, mais normalement c'est le premier là, le chakra sacral. Ça c'est le chakra qui est rouge. Il est très très important. Le chakra racine, pardon. Ça c'est le chakra racine. Il est rouge et il est très important. هو اللي كيكون la base ديال كل شيء هادوك، ديال كل شيء. هذاك لو شاكرا هو اللي كيعطي لينيرجي، لا ستابيليتي. دابا هاد لو روج هو هاد الحمر، هاد النقطة الحمراء هي اللي عليها كل شيء، هي لا راسين، هي العروق ديال لينيرجي ديال الجسم، هما العروق. الا ما كانتش هذيك النقطة الحمراء في الانسان، الطاقه ديال ديك النقطه الحمراء في الانسان ما كاين عنده والو. صافي دير هذيك النقطه الحمراء هي اللي كيوقف عليها الانسان، هي اللي كيدير بها كل شيء، كتعطيه، هي اللي كتفرق هذيك النقطه تاع الطاقه. هي ديك الطاقه منين كتفرق الانسان في الذات ديالو باش تيكون قوي، هي اللي مغطيه على دوك النقط كاملين. الا ما كانتش هي الاساس. دابا حنا غادي نخدموا على ديك النقطه الغوج، حيت بحال دابا حنا علاش جبدنا هذا الموضوع هذا، حيت هذه النقطه الغوج طاحت ليا واحد شويه، مشات ليا هذه شحال، هذه تقريبا عام ولا عامين ولا هذه يمكن شي عام ولا عامين. ديك النقطه الغوج عندي ولات ضعيفه بزاف. داكشي علاش جبدنا الهضره، داكشي علاش بدينا كنتذاكروا معاكم، حيت حنا كنقلبوا على بحال هكا، حيت هذا الشيء راه هو طاقات، راه طاقات. هذا الشيء راه طاقات بالنسبه لي انا كما قلت لكم، فيها طاقات وفيها روحانيات وفيها جواد. دابا بحالي انا جامعاهم كاملين، جامعه طاقات وجامعه روحانيات وجامعه جواد كاملين. دابا انا طاحت لي انا ديما قويه، وديما عندي واحد الشجاعه، وعندي واحد كما عندي واحد لو بوين من هذا لو بوين. ديما انا انفونسي كنزيد لقدام، وخي يوقع لي ما كيوقع، ديما تنكون شجاعه
واخا يكون اللي يكون ديما كنكون واقفه ديما كنكون، ولكن هاد لو بوين روج نقصاتني، هاد لو غاسين ديال لينيرجي ديالي نقصني، كنحاول نجيبو ولكن كيمشي ما كيبقاش. كان بكري كان عندي قوي بزاف اقوى، كان كيغلب على اي حاجه. مي دابا ولا عندي فيبل ولا عندي قليل. سي بورس على داكشي علاش دابا حنا جبنا هذا الموضوع، جبنا عليا انا باش غادي نوريكم راه ماشي غير الجواد اللي كاينين حوايج اخرين. كاين العقل، كاين الطاقه، كاين العقل. الناس ربما حنا غادي نقولوا الجواد غير كيجيو سبب، مي راه هما هاد الشيء راه هو طاقات وكيكونوا بالعقل. بحال دابا العقل ديال الانسان تيقدر كيبغي كيصاوب واحد الحاجه، كيقول انا باغي ديك الحاجه. عقلك تيقول لك انا باغي ديك الحاجه، كتمشي كتلقاها ديك الحاجه اللي قال لك عقلك راه باغيها، راه غادي عقلك غادي يكونها لك، غتمشي غتلقاها عقلك. وحنا كنخلطوا الجواد بزاف، وداكشي علاش دابا جينا نشرحوا لكم هذا الشيء. دابا غنشرحوا لكم هاد النقطه الحمراء ديال الطاقات الحمراء، نشرحوها لكم كيفاش شنو خصكم ديروا ليها باش تكون عندكم قويه. با جوست الطاقه الحمراء، توت لي طاقات. اوكي، كلهم الطاقات، ماشي الطاقه الحمراء، كلهم الطاقات. Donc ça s'appelle l'échelle de conscience, ok? Ça, c'est l'échelle de conscience de Hawkins. C'est un médecin qui a établi cette échelle-là. هذا قلت لكم راه وكاين واحد طبيب هو اللي دار هذا الشيء، هو اللي دابا دوا على هاد الطاقات، هو اللي ورا الطاقات الحمراء شنو كدير. Toutes les طاقات. En fait, lui, ce qu'il disait, ce qu'il a expliqué, il a expliqué بالله 1000 إنسان. بلاتي نقول لهم واحد الكلمه، راه حنا عارفين شوفوا البنات الاولاد، حنا عارفين هاد الشيء. كاين شي وحدين اللي ما يدخلش ليهم للراس، كاين شي وحدين اللي غايقولوا ما كيخبقوا علينا كيقول لنا، ولكن ما كيهمناش دوك الناس اللي تيقولوا كيخبقوا علينا ولا هادي ولا هادي ولا ديك، ما كيهمناش. كيهمنا كاين الناس اللي كيعرفوا هاد الشيء، هما اللي غادي يفهموا، هما اللي غيتصنتوا. زيدي كملي. اسكو هادوك لي زينيرجي لي انسان كيحس، باسكو ملي كتكون كل ايموسيون اللي انت كتحس كيكون فيها شي انرجي، وهادوك لي زينيرجي كيتحسوا بيناتنا. باغ اكزومبل طاقات باغ اكزومبل تقدر تكون تريست، غادي يكون عندك اون انرجي. حزين يكون عندك اون انرجي، تكون عندك طاقه تاع الحزن. سي سا. تكون مقلق يكون عندك طاقه ديال الحزن. تكون مقلق عندك طاقه ديال القلق. تكون فرحان يكون طاقه ديال الفرحه. وكل هذيك الطاقه عندها ان نيميرو، عندها اون فالور. دابا قلت لكم كلشي هاد الطاقات عندهم ثمن، عندهم واحد الارقام، عندهم ثمن. وغادي نقول لكم لو بير et le plus bon. Pas le plus bon, ça se dit pas le meilleur. Donc le pire la pire émotion اللي انسان تقدر الاحساسات الواعره الخايبه الاحساسات الخايبه اللي تكون شنو اللي تكون هي لا اونت. هي الانسان تيكون لا اونت، ما يرضاش براسو. هذه هي الاحساسات الخايبه، هذه هي الطاقه الخايبه اللي غتكون في الانسان، هي اللي تيكون ما تيرضاش براسو. الا لو نيفو لو بلو با اي سا فالور. هذا اللي تيكون ما كيرضاش براسو، عنده واحد الطاقه خايبه خايبه خايبه، هي الطاقه الاخره. الاخره. وبلو كتطلع بلو كتكون زوينه. دونك وي Donc ici, si vous réalisez, la honte, c'est le pire. Après, قالت لكم لا honte ça veut dire اللي ما كيرضاش راسو هي الواعره بزاف. وبلو كتطلع محدا هي كتطلع كتكون ايموسيون ديفيرونت. دونك كيكون عندك لا كولبابيليتي، هي محدا هي كتطلع وهي كتكون بيور، كتكون خايبه، كتكون زوين احسن، كتكون محدا كتطلع وهي كتكون احسن يا ربي كيفاش نقولها. سميتها الانرجي كتطلع وكتكون محدا هي كتطلع وهي كتكون زوينه. C'est ça, exactement. Donc on avait dit que la honte c'était le pire. Après quand tu augmentes la culpabilité ça c'est l'insan mais qui يظلم راسو. OK, c'est ça la culpabilité. الانسان كيظلم راسو، هذاك الاحساس ديال ظلم راسو ça vaut 30. Donc c'est un peu mieux que la honte. Ensuite quand tu augmentes, tu as le chagrin, الحزن.
الحزن سي 75 سي comment on dit 75 75 75 alors ça je vais juste vous donner un exemple قالت لك كتعطيكم غير واحد المثال دونك الا الانسان كان حزين حسن من الانسان اللي كان ما كيرضاش براسو c'est ça après quand tu augmentes quand tu arrives dans le jaune tu es rendu au courage الكوراج هو الشجاعه تكون شجاع قوي زعما الكوراج هو قوي كوراج انسان غير كوراج يبقى كوراجي لا شجاعه الكوراج هي افونسي الكوراج هي يكون زعما كوراج هي يكون زعيم يزعم كوراج هي يزعم وهذيك لا فالور يكون عنده الزعم ولا فالور ديال هذاك الزعم راه حيت البنات الولاد راه انا فريمون نسيت بزاف تاع الهضرات بزاف تاع مشاو لي بزاف تاع الكلام تاع العربيه بزاف وي دونك لا فالور ديال الزعم سي 200 الزعم سي 200 الزعم وي 200 et après plus tu augmentes tu es rendu dans le vert c'est la bonne volonté قالت لك ملي تيبدا الناس ما حدك انت كتطلع وانت وصلتي للخضر كتولي لا فولونتي كتولي زعما بحال فرحان كتولي فيك الفرحه كتولي راك انت دابا ديجا بديتي كتطلع راك غادي تطلع دونك تي راندي في الخضر وفي لو بلو تي راندي دون لاكسبتاسيون وفي البلو راك غادي تقبل في البلو ملي دابا هذه الطاقه كتطلع ملي كتطلع لو بلو راك البلو هذاك لو بلو سيال ملي كتطلع في الزرق السماوي راك قبلتي تولي زعيم نو سي با سا قبلتي تولي فرحان نو لاكسبتاسيون سي احساس اخر الاحساس اخر هذيك لاكسبتاسيون سي قابل بلا سيتوياسيون ديالك قبلتي بالموضوع ديالك يكون خايب ولا يكون زوين مي الانسان كيكون قابل بالحوايج اللي طاريين في حياته هذيك لا فالور ديال لينيرجي ديال الطاقه كتكون طالعه دابا اون اي روندو ا 400 après ça on monte on est rendu à l'amour la valeur ديالها سي 500 دابا قالت لك في الطاقه ديال البلوسيال شحال قلتي سي 350 ومني كتطلع الطاقه ديال الحب كتولي في 500 وبلو كتطلع اش من طاقه لي اش من احساس لي احسن من الحب والقبول التقبلي هي السعاده و لا بي كومون دي لا بي هي الحريه لا بي هي الحريه تولي حر لا بي هي تولي حر بحال لا بي تسوا حر في نفسك et ça c'est 600 donc le but là de l'insan, tout ça pour vous dire, c'est que le but, c'est qu'on essaye de toujours augmenter dans notre taux vibratoire. Donc, si vous sentez que vous vous sentez avec de la honte ou du chagrin, essayez d'augmenter vers le courage, vers la bonne volonté, vers l'acceptation et toujours essayer de rester dans l'amour. Parce que... قالت لك الا كنتو في واحد الطاقه ديال ما كترضاوش طاقه مهوده اللي فريمون الانسان تيكون فيها ما كيرضاش ما يكونش خصو يبقى يحاول يطلع بالوحده يطلع بشويه يطلع ماشي غادي يكون هو راه ما كيرضاش وغادي ينوض غادي يبدا غادي يخدم على الطاقه ديالو وغادي يبدا غادي يطلع بشويه جيسكا يوصل للطاقه ديال الحب يحب راسو يوصل لطاقه الحب يحب راسو ماشي الحب باش يحب الناس لا الحب ديال راسو يرضى براسو يحب راسو شنو هايدي سي سا et c'est ça donc c'est ça t'as bien expliqué là et la raison pour laquelle كنشرحوا لكم هادشي c'est que هادوك لي طاقات اللي نتوما اللي كيكونوا فيكم بلو الطاقه ديالك كتكون عاليه بلو كتاتيري الحاجه الزوينه عندك مني قالت لك دوك الطاقه ديالكم مني ما حد ديك الطاقه ديالك انت كتخدم عليها وملي انت كتخدمي عليها وكتطلع ما حدا هي كتطلع
وانت كتولي مزيان في حياتك ياك اي تاتير الحاجه بوزيتيف في حياتك. اي غادي تجيب الحاجه ايجابيه، غتجبد الحاجه الايجابيه في حياتك. الا كنتي حزين ولا فريمون فاشي ولا عندك الاحساس ديال لا جالوزي ولا لانغواس ولا لا ديبرسيون، لي شوز افيك لا فريكونس فيبراتوار هابطه غادي تجي حتى هي، باسكو اون اتير سكوني. الا كنتي في الطاقات ديال بلا راك انت حزين ما راضيش بنفسك وجالوس او كتغير من اي حاجه من الناس، صافي دير كتغير من الناس، كتقابل الناس، كتسديها في الناس، ما راضيش براسك، حزين، ما عمرك غادي تطلع لواحد نو الحاجه الهابطه غادي تجي لعندك ديما لا الطاقه الهابطه لا السلبيه، الطاقه السلبيه ديما غتجي عندك، ديما كتجبد الطاقه السلبيه. ولكن الا خدمتي على الطاقه ديالك وحاولتي تجيب طاقات اخرين تحيد ديك الطاقه ديالك اللي نتايا فيها خايبه وتجيب طاقه اخرى لك انت، ماشي للناس، لك انت، غادي تجيب لك، لا غادي تجيب طاقه، غتجيب طاقه ايجابيه. غتكون ديما عندك طاقه ايجابيه. باسكو حيت دابا حنا علاش تنقول لكم هذا الشيء، تنقول لكم هذا الشيء الاولاد البنات ما تبقاوش تديوها في السحر، بقاش تديوها في، واخا كندويو على داكشي راه كاين، عرفناه كاين السحر، العين، الجواد، هذا نو، ولكن ما تنساوش الطاقات وسي الطاقات تما خصكم تخدموا عليهم، حيت هما الاساسيين، الطاقات هما الاساسيين اللي كاينين في الجسم ديال الانسان، العقل والطاقه ديال الانسان. سي بوصاش كنقول لكم انا شوفوا الطباء هما الاولين، حيت الطباء حتى هما كيجيو كيديو لهذا الشيء ديال الطاقات وكيديو هذا الشيء تاع لينا طاقات ايجابيات. سي سا باسكو ديمار باسكو كون كالكان الطاقه ديالو اللي هابط سي ديفيسيل يتلاقى مع واحد اللي الطاقه ديالو فريمون طالعه، مي كيتلاقاوش فاسيلمون. الا كان شي واحد الطاقه ديالو مهوده ما تيقدرش يتلاقى مع شي واحد، ما كيقدرش يتلاقى مع شي واحد، يبقى مع شي واحد اللي عنده الطاقه ديالو طالعه، اللي عنده الطاقه ديالو بوزيتيف. seulement dans des situations de relation من يكونوا الا كانوا علاقه، لا كانت علاقه زوجيه ولا علاقه ولا لا فامي ولا علاقه ديال خوت ولا اصدقاء ولا شي حاجه، ولا اصدقاء ولا ام ولد ولا ام بنت، ولا الا كانت شي علاقه سي ساعه كتكون ديك شنو كتكون دي فوا سكي اريف سي كو كان لا بيرسون الطاقه ديالها كتكون هابطه بلا ما تشعر، بلا ما تشعر وي بلا ما تشعر، كتحاول تاخذ شويه ديال الطاقه طالعه ديال الانسان وكتجي ليها. بس راه هذا الشيء اللي كنقول لي، راه دابا حنا علاش هذا الموضوع جبدناه معكم، هذا الموضوع ديالي انا هذا الموضوع حنا كنقلبوا عليه ليا انا، حيت انا تنقول راسي ما كاينش على الجواد، كاينين الطاقات وهما طاقات النيت، بصح النيت كاينين طاقات ايجابيات، طاقات سلبيات. كاين الانسان اللي كيكون راسو غير بيدو، كاين الانسان اللي كيخيب راسو غير بيدو، كاين الانسان اللي ما مسحوش، كاين الانسان اللي ما عنده لا جن، كاين الانسان اللي ما عنده حتى شي حاجه، عنده غير طاقات ديالو وداكشي ديالو هو اللي مخيب راسو بيدو. داكشي حنا دابا علاش جبدناه ولا ميم طا قلنا نشرحوا لكم حتى نتوما شويه باش ما تبقاوش حتى نتوما ديما غير كتقولوا غير السحر، الجواد، الجن، اسا. حنا درنا لكم شويه الموضوع مختلف على مواضيع اخرين. كنحاولوا حنا ديما كنحاولوا نزيدوا بكم القدام. عرفتوا شنو كنحاولوا نزيدوا بكم القدام؟ كنحاولوا نديروا لكم في هذا الميليو الاولاد البنات، كنحاولوا نخدموا لكم العقل ديالكم. كيفاش شنو بغيت نقول يا ربي؟ لا كنحاولوا راه دابا الناس كيقولوا بلا حنا جاهلين، انا كيقولوا جاهله انا حيت عندي هادشي تاع الجواد، عندي هادشي. لا ما جاهلاش، انا راه ما جاهلاش.
انا راه واخده كلشي من هوك، واخده الجواد، واخده الطاقات، واخده هادي، واخده الطب، واخده غادا بكلشي، عارفه شنو الشرك ما الشرك، عارفه هادي، عارفه كل من هي حاجه. من داكشي حتى انا كنحاول نتوما نقول لكم ماشي تبقاو غير تابعين السادات ولا غير تابعين. بحال دابا كاينه كورونا، دابا في الوقت هذا الوقت كاينه كورونا دابا، ايوا دابا هي كاينه كورونا، الانسان ناسي كورونا، الانسان ناسي المرض، الانسان ناسي واحد الحاجه اللي كاينه جايه من الطاقه ومن السماء وهذه. الانسان بارك غادي في الهلاك، انسان بارك غادي كيذبح، انسان بارك غادي كيزور، انسان بارك غادي مقابل غير السحر، انسان بارك غادي مقابل غير الجواد الذبيحه وهذه وناسي واحد الحوايج اخرين، ناسي كورونا الا هي اللي بلي بورطون، اللي هي ما بين الموت والحياه. حنا دابا داكشي علاش جبنا هاد حيت انا كنمشي انا غنخليك تدوى ساره، انا كنمشي بعشوائيه، كنمشي بطريقه عشوائيه، ولكن كنمشي حتى بطريقه ديال اخرى، ديال شويه ديال العلم، ديال هادي، كنبحث، كنقلب، كنشوف طاقات، كنشوف الامراض، كنمشي عند الطبيب على المرض. ماشي انا غير كنسمع واحد الصوت في ودني صافي تنقول الجنون تيدوي ليا في ودني، لا كنمشي عند الطبيب نشوف شنو عندي في ودني، بعدا هي الاولى عاد نشوف واش جنون ولا ماشي جنون، ولا دارت لي رجلي، تنملات عليا رجلي، قياس الخير، تنملات عليا رجلي ولا شي حاجه، ولا ما رجلي صافي تنقول الجواد ضربوني رجلي، لا كنمشي عند الطبيب. راه هذا هو علاش هادشي علاش هادشي دابا علاش جبدنا معاكم، وعاوتاني علاش جبدنا معاكم هاد المواضيع، باسكو الاحجار الكريمه، الاحجار الروحانيه، حوايج حتى هما كاين فيهم، ما تنساوش هاد الاحجار الكريمه حتى هي فيها العلاج، حتى هي كتعالج بزاف، حتى هي كتعاون. هادشي علاش حنا جبنا هاد الموضوع. يا زيدي شنو بغيتي تقولي انت؟ Je voulais dire que pour les gens qui disent que c'est le gel ou là que c'est de la barbarie ou bien c'est des charlatans, non, c'est pas vrai. On vit dans un monde de visible et d'invisible. دابا هي قالت لكم بالفرنسيه، قالت لكم الناس كيقولوا هما دابا هادو زايدين هنا وكابرين هنا، لا علاقه عندهم مع المغرب ولا علاقه عندهم معنا، بحال دابا هاد البنت ولا بناتي ولا داكشي، راه حتى هما كيامنوا بهذا الشيء، ولكن راه ماشي الجهل، كيامنوا بواحد الحوايج اللي لا يعقل، واحد الحوايج كيتقالوا لا يعقل، الجنون تيطفيو الضو، لا يعقل، الجنون يحلوا الروبينيات كيسيلوا، لا يعقل، الجنون يديروا كونسير، لا يعقل، الجنون يديروا فقر الدم، لا يعقل، الجنون يديروا هادشي حنا انا ما كنامنش به وما كيدخلش ليا راسي، واخا راه انا كندبح، واخا راه فيا الجنون، هادشي راه ما كنامنش به. هادشي علاش حنا دابا كندويو، حيت كاينين واحد الحوايج فريمون عندكم في المغرب، شي حوايج اللي كاينين، شي حوايج اللي كيتقالوا اللي هما الجهل. اوكي، الروبيني خاصو بلومبي يتصاوب ماشي الجل اللي تيقطرو ولا القادوس تيقطر مهرس، خصو بلومبي يتصاوب. البوله كتحرق خاصها كريسيان يصاوبها. الكونسير خاصو الطبيب يداويه، والكونسير تفاصيل ما كيداواش، ماشي الكونسير كامل، لا بليبار تاع الكونسير ما كيداواش. فقر الدم ناقصو فيتامينات، الدم خاصو الدواء، ماشي عيشه هي اللي دايره فقر الدم، ماشي عيشه هي اللي كتمص الدم. كيداوا، كاين شي كونسير ما كيداواش، ماشي كله، لا بليبار كيداوا، لا بليبار الناس كتموت به. وراه هذا هو اللي بغينا نوصلوا لكم. حنا خرجنا نهار الاول باش كنبغيو، عرفنا كاينين الجواد، عرفنا كاينين الجنود، عرفنا عندنا هادشي، وي هادشي ساكزيست، هادشي كاين، ولكن كاينين شي حوايج. واش عباد الله الولد الا كان بنت نورمالما هو بنت، هو زايد ربي خلقو بنت، ربي خلقو نصو بنت ونصو مرا، ماشي ميرا. البنت الا مخلوقه نصها راجل ونصها مرا، ربي اللي خالقها، ماشي حمو ضربها رجعها راجل. بس ساكي كنحاولوا نحيدوا لكم من راسكم، مي
الناس اللي غادي يفهمونا غيفهموا هاد الهضره، الناس اللي ما غاديش يفهموا. المهم زيدي كملي. Ben c'est ça. غادي طولنا On a الفيديو. presque fini, ouais, parce que طولنا c'est 35 الفيديو. minutes. Mais tout ça pour vous dire que tout وشوف باش نقول لكم انتم نقول لكم واحد الحاجه، حنا كنطولوا الفيديوهات وكندويو وكندخلوا وكندويو باسكو حيت حنا ما داخلينش باش نديروا ليفي، باش نديروا الفلوس، باش نديروا فيديوهات نديروا بهم فلوس في اليوتيوب، باش نديروا ماندات تدخل لينا في الشهر في اليوتيوب. نو، ما حنا ما عندناش كاع غرض بهذيك الماندا ديال اليوتيوب اللي غتدخل عندنا في الشهر. بالنسبه لنا حنا ديك الماندا اللي غتدخل لينا سي غيان علينا، حنا سي غيان ما عندها ما دير لينا. داخلين دايرين بيبليستي، دايرين اشهار، ما نكذبوش، وي دايرين اشهار باش الناس يشوفونا ويجيو يخدموا عندنا. هذه ما نكذبوش فيها، حنا صارحين. ولكن لا ميم طون اشنا هو المقصود ديالنا حنا في هاد الفيديوهات وفي هاد الشيء؟ مقصود ديالنا باش نوصلوا لكم واحد الحوايج، بلا راه الحال، بلا راه الجنون، بلا راه داكشي راه ماشي غير هذاك الشيء اللي كاين، راه كاين داكشي، ولكن راه كاين بواحد الطريقه، ماشي بواحد الطريقه اللي فريمون مشيتو فيها غالطين كاملين. واو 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 80% ديال المغرب كامله غاده في واحد الطريقه ديال هذا الشيء ديال الجواد وديال الجنون. بحال كاينين شي معلومات كيوصلوا لكم راه هما غالطين، راه كاينين شي معلومات اللي خرجوا من ورايا كيتقالوا غالطين. راه اقسم لكم يمينين ما كاين داكشي، راه على الكذوب. راه غير اللي ما واصلش في هذا الحال، اللي ما واصلش بالك كيقول شي حوايج اللي ما كاينينش بزاف. اللي واصل راه ما كيهضر وكيعرف شنو كيهضر وكيعرف شنو كيخرج وشنو كيقول. راه بزاف د الحوايج كيداروا في هذا الحال اللي غير كيتزادوا من عند الانسان كيلقى لهم واحد من واحد. زيدي كملي. Ben c'est tout, je voulais juste dire, c'est ça que je voulais dire, que il faut que vous sachiez que l'invisible il existe et le visible aussi. Donc les esprits. هذاك قالت لكم راه اللي ما كيتشافش راه كاين. Ouais. راه هو زعما Les jouets, oui, ça existe. Ça existe, راه هي كاينه. Ils ont eux aussi des énergies. وكاينين الطاقات اللي سا اكزيست اللي كاينين حتى هما. ولي زيسبري هما الجواد حتى هما راه كاينين، ماشي ما كاينش، ولكن راه ماشي العالم، راه ماشي 80% عندها لي زيسبري، ماشي 80% عندها الجن، ماشي في 80% ضاربينها لي زيسبري، ولا 80% ضاربينها عندها روحانيات، ولا راه كاينين طاقات اكثر ياك. كاينين الطاقات qui sont. Il y a aussi des esprits que الطاقات ديالهم elle est هابطه et elle attire aussi d'autres gens que هما الطاقات ديالهم elle est هابطه aussi. Mais tout ça, c'est dans le nia. Ce qui est important, c'est que la chose principale, c'est le nia اللي كديروا في كل شيء les émotions. دابا هادشي قالت لكم هادشي كله ساكزيست، ولكن قالت لكم الاكثريه شكون هي اللي كتكون لكم هادشي نتوما اللي كيدار هي النيه. اي حاجه كديروا فيها النيه ديالتكم كتكون ياك. سي سا كي بغيت تقولي. C'est ça. Et il y a une puissance qui est plus forte, c'est là. Ben oui, bien sûr. Ben, c'est ça. Bien sûr, donc c'est ça qu'il faut avoir cette comment on dit ça, humilité là en arabe. Je sais pas comment expliquer humilité en arabe, mais c'est ça que je voulais dire. راه حنايا هادشي كما قلت لكم، هادشي راه كله راه انا كنقلب على واحد الطاقه، انا طاح عندي واحد الطاقه ديالتي طاحت تنقلب عليها بدينا كندوي قلت لها اجي نبارطاجيو معاهم. Puis tout ça, Amira elle m'en parlait avant. Sauf que moi, la semaine passée, j'ai commencé à regarder des documentaires, j'ai commencé à m'intéresser. Mais tout ça, elle me l'expliquait à sa façon. Et là, j'ai pu, moi, le... قالت لكم انا كنت دويت معها شحال هادي على هادشي، دوينا على هادشي الطاقات، وهي مشات قلبات ولقات هادشي بالله. سي سا كي بغيت تقولي، مشات قلبات دارت لو ريشيرش ولقات هادشي بالله راه طبا، وبالله راه بعدا كاين واحد الطبيب، هذاك الطبيب هذاك ماروكان. طبيب سي جوست ان شيرشور يوسف الشرقاوي. يوسف الشرقاوي كيقلب على هادشي، باحث في هادشي. من صباحنا كنتصنتوا ليه باحث على هادشي كلشي، كيقول لك هادشي جاي من الانرجي، جاي من الطاقات، ولكن ما خصكمش تخلطوه ماشي حوايج اخرين.
سي با سا، ما خصكمش تخلطوا. شوفوا راه كاين الناس اللي كيطيحوا، الناس اللي كيديروا ديبرسيون يا ربي شنو هي ديبرسيون. راه معكم، راه انا تنشوف كاينين البنات والولاد الصغار بزاف كيديروا ديبرسيون. ديك الديبرسيون اللي كيديروا كيطيحوا كيبداو يغوتوا كيبداو يبكيو كلشي، راه غير الانرجي طاقات السلبيات اللي عايشين، اللي كيهودوا عليهم لي نيجاتيف ديالهم، السلبيات ديالهم اللي عايشين بها في الدار. ها السلبيات ديالهم اللي دايره بهم، بلا ما يمشي يقول لك راه كيطيحوني الجنون، راه يطيحوني الجواد، الا نمشي نذبح، الا نمشي نزور، الا نمشي. لا، راك تقدر تخدم على هاد الطاقه السلبيه ديالك غير بالطبيب ولا بواحد بسيكولوج ولا بواحد شي حاجه، تقدر تولي لاباس عليك. من دابا انت طايح بهذا الشيء وما فيك والو، مشيتي عند راقي ولا مشيتي، راك عاد جبتي معاك داكشي، عاد جبتي معاك جنون، عاد جبتي معاك السحر، عاد مشيتي للسادات، مشيتي لهادي، مشيتي عاد جبتي معاك. ودابا انا خرجوا في اليوتيوب من ورايا كيقولوا شي هضره، حنايا كنحاولوا نخرجوا منكم هذا الشيء، وحدين اخرين تيحاولوا يدخلوا لكم هذا الشيء. انا خرجت باش كنحاول نجركم ونخرجكم لفهمكم، وحدين اخرين يحاولوا كيخرجوا يقولوا لكم شي حوايج اللي لا يعقل، شي حوايج على قلت الله اكبر. هادشي اللي كاين بلا ما نطولوا عليكم عاوتاني. مازال حنا باقيين دابا عاوتاني منطعنا شي بروغرام بحال هاد البروغرام تاع الطاقات، ونعاودوا عاوتاني نبارطاجيوهم معاكم. وشنو نقول لكم، وما تنسوش انا علاش ما باغاش ندوي لكم على هادشي ديال حمو كي داير، ميرا كي دايره، ملكه كي دايره، ميمون كي داير، شكون هي المحله، اسميتها المحله، فين مشات المحله. راه ما باغاش داكشي انا ندوي عليه، هذاك الشيء انا ما باغاش نبقى ندخل لكم داكشي في راسكم ونخربق عليكم. وما تنسوش، وعندكم ما تنسوش راه كاينين شي، راه كنتصنت لشي وحدين، راه كاينين بزاف د الحوايج اللي كيتكرروا كيتعاودوا كيتنقلوا، وكاينين بزاف د الحوايج اللي كذوب ما كيتعرفوش. بحال ديك اللي كتقول الموات ميمون، فين عمر كان شي موات ميمون؟ فين شي موات كاين في المحله تاع الكحل، كاين شي موات في المحله تاع الكحل. سولوا الفقرات القدامات وسولوا الناس الكبار، شوفوا واش كاين شي موات في المحله تاع الكحل. وحده كتقول لهم راه الموات هو ميمون. راه هادشي اللي باغا نوصل لكم. راه انا ما باغا منكم لا فيديوهات ولا ماندا في اليوتيوب ولا هادي ولا ديك، راه كندوي كنقول صراحه بوان فينا هادشي اللي كاين. يلا دابا بسلامه عليكم عاوتاني، خليت لكم الراحه ان شاء الله. وهادشي اللي كاين، وخطره اخرى ان شاء الله، فيديو اخر ان شاء الله، ولا لايف ان شاء الله، ولا باش ما كان راه حنا نعاودو نبانو. يلا